أساس البدعة من دينه بدعة إن كان المقصود هو معناه اللغوي بدع بداعة فهو بديع مالت قنجو نجر هنا أديس نجر تفترة يالنبرة نجر تجيني مالنا يقوم كدرجة الله نسم وصفه راسه بديع السماوات والأرض نلالن مبدعوهما على غير مثال مالنا بشرع درجة جن الله سبحانه وتعالى سبل الهدى ممرا كتاب أو رجال له وزي لا يمجمرم لكن ما يتشالم أكملت لكم بلوا مجمر مالت ما بلاشت مالت ما مالت زينو النبي صلى الله عليه وسلم بتاعم ببزو نصوصاتهم بدعان يوقزوت وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة إياكم مالت أحذركم أستنككاتشوها اللو مالنا بدين لا يمجمروا نغروج سو بدين لا يفلقون جمرو قنجونو مالت ميشل بيهون نورو نبي ملاك ما يسفلق أهم كنياتهم كل واحد له ما يستحسنه بذوقه وسميته ميادنكونا قنجونو ميلو الله ودا الله مقربيا كهونه ግን ቆንጆው መለካት ያለብኝ እኔ ነኝ ብሎ በዚህ ነው ነብይ የላከው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ሰዎች በስሜታቸው ይሄ ቆንጆ ነው ስላሉ አይሆንም ሚዕያሩ ወህይ ነውና ማለት ነው او لو كان امرا دنيويا የኛ ቢሆን ኖሮ ያንን ለቆልናል እሱ خلق لكم ما في الارض جميعا ብሎ ሁሉም ለኛ ነው የተፈጠረው من حرم زينة الله التي اخرج لعباده والطيبات من الرزق ማን ነው የከለከለው ጥሩ ነገሮችን አላህ ለባሪያዎቹ የፈጠረውን መልካም ሲሳይንስ ማን ከለከለ قل هي للذين آمنوا በመሰረቱ የተፈጠረችው ለሙእሚኖች ሌላው በጉርብትና ነው የሚጠቀመው خالصة يوم القيامة ነገ ደግሞ يوم القيامة ለነሱ ብቻ ነው እዚህሳ ተቀላቅሎ የሚጠቀም አለ መቅሱድ ባይሆንም እንደው እሱን ለመንከባከብ ታስቦ ባይሆንም የወዳጅ ሽልማት የጠላት ቅጣት ስላልሆነች ተጠቀሙባት ብሎ ለሁሉም ለቋል በመሰረቱ ግን እሷን የተፈጠረችው ለሙእሚኖች ነው كل طيب يحل لهم الطيبات الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليه كل الطيبات أبيحت للمؤمنين فليبتدعوا كما شاءوا دفلقوا يهينيو ግን بينك وبين الله ያለውን علاقه ለማስተካከል የተዘረጋው መርህ መስመር الله سبحانه وتعالى በቀይ